السلام عليكم. اليوم نتحدث عن السعال المصاحب لموجة الزكام المنتشر حالياً وكيفية علاجه طبيعياً. قبل البدء عزيزي المشاهد، فضلاً وليس أمراً، ضع لايك ولا تنسى الاشتراك لتعم الفائدة. السعال هو رد فعل طبيعي للجسم لطرد المهيجات من الجهاز التنفسي، ومع ذلك قد يكون مزعجاً ومؤلماً. لحسن الحظ هناك العديد من العلاجات الطبيعية التي يمكن أن تساعد في تخفيف السعال. فما هي هاته العلاجات الطبيعية؟ الأعشاب الطبيعية لعلاج السعال. العسل. يعتبر العسل من أكثر العلاجات الطبيعية فعالية للسعال، فهو يساعد على تهدئة الحلق وتخفيف الالتهاب. يمكنك تناول ملعقة صغيرة من العسل مباشرة أو إضافتها إلى الشاي الدافئ. الزنجبيل. يتميز الزنجبيل بخصائصه المضادة للالتهابات والمضادة للفيروسات. يمكن أن يساعد في تخفيف السعال والتهاب الحلق. يمكنك إضافة الزنجبيل الطازج إلى الماء الساخن